السلام عليكم، معكم مطبخ أم سالم. تحياتي من أرض الجزائر، مدينة الصحراء الأغواط. هذا احنا معرض يقولوا يناير، يعني العام الجديد. تحية لأم علي. في الربع النايلس على الأغواط. حبيبتي طمنطم، منال، تحدي الإعاقة. هذه مدينة صحراوية الجنوب. تحية إلى مصر، العراق، تونس، سوريا. هنا عندنا هذه مواد تجميلية. كذلك حواجب تقليدية، كذلك هذه الحلفة، قفة، القفة كما احنا نقولوا السلة، انتم تقولوا القفة. زرابي من الصوف. اليوم السنة قالهم لازم صناعة تقليدية كاع. أنواع شيكولا، ليش تقولوا انتم شيكولا؟ من أرض الجزائر، 1.5 مليون شهيد. نحن هنا نسكن في الجنوب الجزائر، مدينة اسمها أغواط، يعني كلمة جمع الغوط. كذلك هنا توابل. الجزائر مزيج بين التوابل، بين الحلي، شوكولا. سمحوني ما نش نهضر بالفصحى احبائي، راني نهضر على الناس مش الجزائريين كاع. المشرق. صح، المشرق. توابل هنا، يعني الكسكس الجزائري. الجنوب الصحراء الأغواط، هذه مدينة بترولية تبعد عن العاصمة 400 كيلو. بوابة الصحراء الأغواط هي بوابة الصحراء، ومعنى كلمة الأغواط هي جمع الأغوط. نخيل أبل الشامي تتباهى مدينة الأغواط. أنا أتذكر هذه شهادة تكريم، هذه الحلفة.